السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله مستنيينكم في مواجهاتنا اليومية فاشينيستا في كل فروع. معانا كوليكشن كبير جدا، تي شيرت رجالي كل الموديلات ان شاء الله. نبتدي كده مع بعض بسم الله. اول قطعة سوبر دراي حلوة جدا، برينتد قطن كده بقى، ايه مالتي كولورد الستراس كريستيان اودي جير، حلوة جدا ستايل شبابي. ان شاء الله يبقى معانا كوليكشن يناسب كل الاذواق كل الاعمار. فلورال هوايان، مستنيينكم طبعا في كل فروعنا، فرع مدينة نصر، فرع حدائق الاهرام، فرع عين شمس، فرع شبرا الخيمة، فرع حلوان، وفرع المعادي. كوليكشنز كبيرة جدا تنزل بكل الفروع. سوبر دراي سوري دراي فيت حلوة جدا، رياضي بستايل كده الوان. اديداس دراي فيت هوايان او فلورال، برينتد بيرتن حلوة جدا، سعرها اصلا 18 يورو، حوالي 400 جنيه. عندنا على الميزان هنا توصل ل 90 جنيه مثلا. NYC اندر ارمور الاوريجينال دراي فيت بالتاج بتاعها، حلوة جدا. طبعا شغل اوريجينال كله. حلوة جدا، مقاس لارج واكس لارج. دي اديداس دراي فيت، حاجات بقى الرياضية. الهوايان بوليستر برينتد قطن، ستايلات بقى كتيرة جدا كده مختلفة لكل الأذواق. جاك اند جونز بيزك أبيض، دي بقى حتة كده مطرقعة مالتي كولورد. اندر ارمور قطن، بولو فلورال حلوة جدا برضو، سعرها عامل 22 يورو او 22 جنيه استرليني كمان، يعني حوالي 800 جنيه. سعرها هنا على الميزان ممكن يوصل ل 120 جنيه. كوليكشنز كبيرة جدا تناسب كل الأذواق. البيزك مقاس ميديوم. ايفر لاست ستايل كده أبيض عليه برينت. ستايلات بقى كتيرة مختلفة. جاب اكس لارج، اديداس كات دراي فيت، ادي بوما رياضي. ستايلات بقى برضو شغل عالي ما شاء الله. ايفر لاست مقاس كبير طويلة. هوايان حلوة جدا. هوايان تاني سوبر دراي في
تومي هيلفجر بولو، واخدة كده ستايل الفلورال، حلوة جدا طبعا مع التيمة بتاعت تومي. وادي بولو تاني سوبر دراي مقاس كبير، اديداس برينتد حلوة جدا، مكملة يعني كده من الجنب، مكملة ورا، ابيض برينتد، اندر ارمر حلوة جدا بتاعت رانينج تقريبا. وادي سيك سيلك ستايل كده قميص قط، نايكي بولو، تمنها 35 جنيه استرليني، يعني حوالي 700 جنيه او 800 جنيه، بتاعت فرقة توتنهام. سعرها عندنا هيوصل 150 جنيه تقريبا. كل الستايلات بكل الأذواق، No Fear the Punisher حلوة جدا، بوس هوجو بوس بولو، اديداس حلوة جدا، بتاعت مش عارف بتاعت ايه، بس هي ستايل خروج لان هي قط. دي سكويرد ميد ان ايطالي الاوريجينال طبعا، اديداس دراي فيت، نايكي، ستايلات بكل الاذواق، كل الاعمار، كل المقاسات ان شاء الله، توفر عندنا كل الفروع. دي نايكي دراي فيت، طبعا غير الكوليكشن المتواجد، كوليكشن كبير جدا ان شاء الله. مستنيينكم في مواعيدنا اليوميه. تصبحوا على خير.